السلام عليكم ورحمة الله. هاد الفيديو غنحاول ما يكونش طويل، يعني كانوا طلبوني شي تلاميذ في مستوى اولى بكالوريا اللي عندهم اللي مقبلين ان شاء الله غدا او اليوم تقريبا، دابا راه دخل منتصف الليل، 5 يونيو ان شاء الله. هاد النهار هذا اربعاء 5 يونيو 2024. دائما شحال من واحد يكون عنده مشكل، لان اللي مبازي مزيان في الفرنسي ما يلقاش مشكل في production écrite، ولكن اللي مثلا بيعتق شويه او على الاقل يضمن نقط، يضمن نقطه محترمه، كاين واحد الطريقه سهله. اغلبيه تحط لكم texte argumentatif، يعني حجاجي، نص حجاجي مزيان. ملي حيدير لكم واحد الروايه، وغالبا غادي يركزوا لكم على الروايه ديال اونتيغون لا La Boîte à merveilles، غالبا اونتيغون. كما كتعرفوا الانشاء ديما المنهجي ديالو، خاصكم تضبطوا المنهجيه الاولى، تعرفوا تصرفوا les verbes، وتكونوا عارفين الروابط، وتكون عندكم ثقافه عامه. مثلا على حسب شي موضوع، على الاقل يكون عندكم جوج حجاج مع جوج حجاج، جوج ديال الحجاج ضد، يعني deux deux. اللي كان عارف مزيان بزاف يدير ثلاثة. وديما ديروا استغلوا الوقت وما تقولبوش، حيت كاين كيخدم، كيبقى كيخدم كيخدم في وقت الوسخ، كينسى الوقت. خدموا في وقت الوسخ وما ديرش اخطاء بزاف. واللي مثلا عنده مشكل، انه عنده مشكل في production écrite، كيفاش يكتبوا، نعطيكم هذه المنهجيه هذه. في اول حاجه عندنا introduction، في المقدمه. هذه منهجيه واجده، نتوما داكشي بالحمر هو اللي غتبدلو. مثلا نتكلموا على اي موضوع مثلا جا في بالكم، مثلا موضوع الانتحار، موضوع الخوف، موضوع، يعني بزاف ديال المواضيع اللي يقدر يتحطوا. هذه مقدمه واجده، تقدروا تحفظوها. ولا كانوا مثلا شي تلاميذ كيتفرجوا، الا كانوا شي تلاميذ كيتفرجوا في هذا الفيديو هذا وخفتوا انه يقدروا يديروا نفس المقدمه والعرض، حاولوا تبدلوا شي حاجه. À nos jours, dans notre pays, nombreux de personnes pensent، يعني هذه بصفة عامة، يعني في الدولة ديالنا، في المجتمع ديالنا، بزاف ديال الناس، الأشخاص كيقولوا كذا، كيتكلموا على هذا الموضوع اللي بنتكلموا عليه حنا. هنا غتكتبوا le sujet، الموضوع مثلا تكلموا عليه. Donc اذا donc que d'autres jugent le contraire، يعني كاين اللي مع، كاين اللي ضد. اذا كما قلنا نطرحوا اسئله، هادو اسئله بصفه عامه، اي موضوع كان بغا يكون. هادو راه كاين شي اساتذه داروا بحالهم، يعني حاولت نديرهم لكم لانهم تقريبا هما اللي يتحطوا، زعما تحطوهم لانهم بصفه عامه. مثلا تكتبوا شي موضوع، يعني اي حجه كما كانت، اي موضوع كتبوا هذا: laquelle des deux opinions doit-on défendre؟ شنو هما الاراء زعما اللي كيدافعوا على هذا الموضوع هذا؟ يعني هادي نقدر هذا السؤال نديرو بصفه عامه. Les points de vue semblent le plus raisonnables؟ شنو هما، نقول حنا جمع رأي، آراء، شنو هما الآراء اللي معقولين، يعني اللي عندهم علاقة بهذا الموضوع، يعني معقولة، شي حاجة raisonnable. غادي نجي العرض ولا le développement. Le développement غادي نبدا ب les gens، les hommes، les personnes et cetera qui disent que، الاشخاص اللي قالوا كذا. نكتب الموضوع اللي بديت فيه في الاول، الموضوع ديالي، soutiennent leur thèse par bon nombre d'arguments، يعني راه ملي تكلموا هذا الموضوع راه عطاونا حجج، يعني يدافعوا على داك الراي ديالهم. D'abord اولا، puis ولا ensuite ثم. نكتب الحجه ديالي الاولى والحجه ديالي الثانيه. Au contraire ضد، عندي ناس اخرين، d'autres gens s'y opposent en se défendant par، يعني ناس اخرين كيقولوا ضد هاد الحجج هادو، ضد هاد الموضوع. مثلا تكلمت مثلا على الخوف، كاين اللي يقول لك ان الناس انه مثلا عندهم مشكل الخوف، كيخافوا من كذا. المهم ولا مثلا نتكلم على الاعدام، كاين اشخاص يقول الاعدام خاصو يكون باش الجريمه ما تبقاش، يعني جوج حجج. واشخاص اخرين يقول لا، الاعدام ما خصوش يكون لانه يعني قتل النفس الى اخره، كاين حل اخر من غير الاعدام الى اخره. يعني كل واحد والراي ديالو. يعني نقدر ندير غير جوج arguments، deux، جوج الحجج والضد، يعني au contraire ولا par contre، argument 1، argument 2. صافي، انا ساليت العرض. كنجي ال conclusion، الخاتمه. Enfin ولا finalement، à mon avis، à mon opinion، يعني في النهايه، بالنسبه لي انا، يعني انت، je suis contre، انا ضد، مثلا ضد هذا الراي، ولا avec، اما ضد ولا مع، avec cette idée ولا cette opinion et cetera. Mais نقول انا شنو كيبان لي في هذا الموضوع. اذا ساهل، حفظوا غير هذا الشيء هذا. غتكتبو هنا le sujet، le sujet تعاود تكتبوه هنا، الحجة الأولى، الحجة الثانية، الرأي اللي ضد هاد الموضوع هذا ولا هاد الأطروحة، argument الأول، argument الثانية، أنا ضد ولا مع. أنا ساليت ال production écrite يعني بسهولة، وحاولت ما نطولش عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.